لقيت l'hôtel ديالي. طاحت بك هذه. طاحت بيا انا، طاحت بيني مليح. انا لا، انا طلعت بيا باش طيح بيا، واش بيك خاي؟ يعني شريك مع وحده اسمها سونيا. على هذا اللي سمعنا ونحوس عليه. انا تحوس عليها غير الخير يا اخي. تسمى تعرف بنتي في الطريق وتعطي لها ال numéro. واش كاين؟ واش كاين؟ مرحبا بكم عائلتي، جيراني، صحابي وكاع احبابي. واش انا نديرو هنايا؟ شحال تبيع؟ ماشي البيع، ماشي البيع. شكون انت؟ هذه واعرة بزاف عليك. سيدي هذاك بلي jamais جاتني في راسي بلي يجي نهار نقولها لك. زوج بجوج صح وقدرت تسكنهم في دار وحده. كي صبحت. الحمد لله، الحمد لله. ما تعيطي لي، ما تحوسي عليا، ما والو. انا نعيط لك بلي سيدي. نحكي لماما، زيد نحكي لخياتي. ماشي هكذا صرات، ماشي هكذا صرات.